الوضع هادي وتحت السيطرة. ما في تطابق. في تطابق واحد. السلام عليكم. بعد ساعة من هذا التسجيل رح يزيدوا المتابعين ورح نبعته لكل شركائنا ومؤسسات الاتصال. أنا بشكر الجهة يلي عطتني فرصة إنه أحكي معكم، حتى لو كانوا مستعدين يعملوا هالعرض بدوني. أنا مو ضد هالشي أبداً، إذا بدكن العرض ما في مشكلة نهائياً. تفضلوا يا أخوان. في كتير من الناس بيقولوا عني إرهابي أو قاتل أو بذرة الشر، بس الحقيقة إنه نظرتي للموضوع مختلفة اختلاف تام. عندكن برامج للتسلية بس أنا ما بنوجد فيها، لأنه ببساطة قدرت كون برنامجي ولحالي. وصح، يمكن كون الشر، بذرة الشر يلي موجودة جواتكن، اعتبروها فرصة لتشوفوا الظلم اللي جواتكن ويلي محاوطين حالكم فيه بكل غباء. أنا فرصتكن لتقدروا تفهموا وتقدروا حجم الكارثة.
انتو بعمركن ما قدرتوا تكونوا أسياد هالواقع الفاسد. لما كنت صغير كنت عايش بأوروبا، ولهيك صار عندي معرفة كافية عن أنظمتكن وطبيعة عملها. أعطيت الرجال تبعكم فرصة شهر 30 يوم ومرق الشهر، ورجالي لسه محتجزين وما تركتوا لي خيار إلا إنه نفذ كلمتي. ولهيك راح نشوف مين المدينة اللي راح تدفع ثمن عنادكن وعنجهيتكن، ويلي هي المدينة هي من كل عقلكن صدقتوا إنه بهالبساطة رح أكشف لكم اسم الهدف الجاي؟ هذا لأنكن بتجهلوا أصول اللعب. الخوف لازم يكون كبير، كبير كتير. هذا مفهوم، وهذا كتير منيح. تفضل عود. في شي حابب افهمه منك لانه مو واضح. شو الشي اللي مو واضح وماله مفهوم؟ شو بدك بهالشغله انت؟ ها؟ ما فكرت منيح على ما يبدو. لا. المفروض تفكر. وضع مدرستنا مو سهل، زملائك طفشوا، عندي حالات هروب كتير. شو بدي اعدلك لعدلك؟ إلا إذا بدك ياني كلفك أنت تتفرغ لهالمهمة. شوف مكسيم، لحتى تكون هون يا بدك تكون غبي يا بدك تكون ذكي. من أي نوع أنت؟ هيا صبايا. يلا. ايه هلا الان رح نفوت على السوق. بونجور. درستوا؟ كيفكم؟ لا مو علي، لا عليك. يلا تعالوا. يلا بسرعة. يلا بعدي. أنا بدي فوت قبلك. لا بدفش. أنا أستاذ جبر وهندسة، وفيني أعطي معلوماتية إذا بدكن. بآخر مدرسة كنت فيها كنت درس كيفية التعامل مع الشبكات الغريبة. أوكي، هذا مذكور هون. غير هيك بصراحة حابب درس بمدرستكن. عن جد يا حرام. ليك أنا بعرف إنه عندي القدرة أدرس بمدرسة أهم، بس هلأ مو حاطط هذا الهدف ببالي لأنه مو وقته. مو وقته قلت لي. وشو لكان الهدف الرئيسي اللي ببالك لهالمرحلة؟ المجال العلمي. من هلأ عم بكتب رسالة الدكتوراه لتساعدني درس برا. لهذا السبب رح يكون عندي مؤتمرات بدول العالم. برنامج مدرسين بلا حدود. وقت المؤتمرات مو طويل بس رح يتكرر. والمدارس اللي اشتغلت فيها بصراحة ما بيناسبها هذا الشرط، لهيك تركت. كم مرة رح تغيب؟ مرة أو تنتين بالشهر، غالبا بأيام العطل. هي خطتي التدريسية. كل الغيابات اللاحقة
رح تتعوض أكيد. على فكرة في شي تاني، أنا فيني أضمن لك إني رح أشتغل بمدرستك مو أقل من سنة. شو هالحكي؟ إيه. تذكر إني ما جبرتك تقولي اللي قلته. أكيد. اتفقنا لكان. أهلا وسهلا فيك بفريق عملنا مكسيم. وفورا فيك تبلش من بكرة، والبرنامج رح ابعت لك إياه إيميل اليوم. اتذكر وعدك، مو أقل من سنة. مفهوم مكسيم؟ عندي أخبار مو حلوة. مخطط اليوم رح يتغير. كل واحد فيكن رح ياخد ضفدعة. من هون لآخر الحصة بدي أعرف منكن كل شي عن البرمائيات. حكي مفهوم؟ في أي سؤال أو في حدا مو عاجبته مادة العملي؟ أنا مستعدة أسمع كل اقتراحاتكم. شو يا؟ لسه ما غيرت رايك لتشارك بالرهان يلي عاملينه الشباب؟ وأنا بطعميكي كمان. يعني قبلان. اتفقنا رح نكون 7 شباب، كل واحد رح يشارك ب5000. بيطلع لنا 35,000. إذا كسبت بتاخد المبلغ كامل، وإذا خسرت أنت رح تجيب الويسكي اللي بحبه أنا شخصياً، هذا سر بيناتنا. يلا انطلق، يلا. لحظة، في شي مهم لازم تعرفه. الحقيقة لازم نبهك. شفت بروس ويلس؟ البنت نفس الشراسة، صدقني. الوضع غريب. خلال 2 وأكثر صارت من محاولاته كلهم انرفضوا بغضب. اركضي لألحقك. يلا. مو المهم الكم، المهم الجواب. أوكي، take it easy. بعتذر، ممكن فوت؟ ممكن إذا ما بتتأخر لأني مشغولة. ايه عفواً، في شي؟ حضرتك اللي اجيت على مكتبي، لهيك أنا يلي عم بسألك شو في. حابب اتعرف عليكي، أنا أستاذ الإنجليزي والأدب. عم بتعرف على زملائي بما إني جديد هون. كنت عم بشتغل بدبلن وحالياً رجعت على موسكو. ايه لهيك قلت ممكن أعرفك أكتر وتساعديني لحتى أتأقلم بالمكان الجديد. احكي لي عن المدرسة شوي وعن الإدارة، عن القوانين عندكم. تعي نفتح جلسة نميمة، منتسلى ومنتعشى سوا كمان كأصدقاء عادي. أي ساعة بيناسبك؟ الليلة؟ منلاقي شي مطعم صغير أكله طيب مكنكن ورومانسي، أو بالبيت. صدقيني أي شي بيريحك أنا جاهز ساوي.
شو ما خطر لك رح ساوي لك. أولاً النميمة ما بتستهويني. ثانياً أنت شخص غريب، يعني مالك صديقي لنتعشى. ثالثاً وآخر شي، خبرتك إني مشغولة لهيك فيك تطلع لبرا. شو شباب؟ في أي شيء مو طبيعي؟ كله تمام عندك؟ رواق وكل شيء تمام. طيب انتبهوا منيح. تفضل. مشان ما تشك للحظة، أنا من عند مين جاي؟ هي بعت لك إياها ليذكرك بالاتفاق القديم اللي بينك وبينه. وأنا راح أساوي كل شي وعدته فيه. هي إلك. هو اختار المدينة. هي سان بطرسبورغ. صح، وهالمرة بده التنفيذ يصير بمكان سياحي معروف ومعجوق. بيهمه صدى الموضوع يكون ضخم. مو جاي عباله شي أبسط من هيك شوي؟ الحقيقة التفاصيل ما بتهمه أبداً. معكم شهر واحد للتحضير. الاتصال رح يتم عن طريقي. المواد وين؟ كل شي وصل على روسيا. لما يكون موعد التسليم جاهز بخبرك بمين تتصل. هي مين في هونيك؟ امشي. بيكونوا جماعتي. بالعموم بيبعتوا إشارة إنه الوضع آمن. عندي سؤال وقح شوي. اسألي أرجوكي، قولي بدون قيود. هن عادة بيرافقوك بمشاويرك الخاصة كتير؟ عفوا، مين؟ هاد شو بدي اقول لك، عادي ما تحطي ببالك، هذا مثل الاكسسوارات الرجالية، منظر مو أكتر من هيك. بتحب تستعرض وتسحر النساء صح؟ قولي أنا شو بحب، خاصة لما بتكون الأنثى بسحرك أنت. هلا اجى دورك لا تكوني صريحة معي. يا ترى شو ممكن تشتغل بنت قوية ملاحظة وحلوة مثلك أنت؟ مستحيل تصدق. شغلي مع الضفادع. أنا بحكي معكم لما يجهز كل شي من طرفي. رح كون ناطر، وهو كمان. لا حدا يتحرك. فيني أعرف مين هاد؟ لا عندي فكرة ولا بعرفه. الأمن الفيدرالي، لو سمحتوا ما حدا يتحرك من محله. الشنطة حطها لو سمحت.
على فكرة أنا ما حدا عطاني أوامر إنه سلمكن سالمين غانمين وما فيكن الخدش. بظن حكي مفهوم. الشنطة. أوف، في أخبار سيئة لحضرتكن. انتو رهن الاعتقال. وقبل ما ننتقل للجزء الرسمي لعملية اعتقالكم في عندي سؤال مهم كتير. وين مكانه لعمر خليفة؟ مشوق كتير. ضفادع. وأي ضفادع اللي عم تشتغلي فيها خبريني. أقرف ضفادع ممكن تشوفها بحياتك. النوع يلي بحب يتشاطر ويلعب دور الأمير الضفدع. زعلتيني. لهلأ موجود منهم هدول؟ للأسف، وإنت منهم. شلون منهم؟ مبين شو مكتوب عجبينك. أنا نصاب كبير. فهمت عليكم. واضح انه ما عندكم دافع تكونوا صريحين معي. خليني خبركم شيء مهم. عمر خليفة أكثر مجرم مطلوب للعدالة هالأيام، وبمساعدتكم بأنه نلقي القبض عليه رح تخف بشاعة وضعكم اللي بتعرفوه منيح. وهلأ بدي جواب. لا تخاف، مو أنت هدفي، بس بيجوز تصير. هدفي لانس. برافو عليك يا شاب، بس أنا عندي فكرة تانية. رح أعد ل3، وقبل ما تسمع 3 بتكون زاتة سلاحك على الأرض، وانت فكر وشوف. 1 2 غالبا ما بعرفه. ما عم بتذكر الاسم. شفت بثانية شو بيصير؟ لا تضيق لي خلقي. 3 شوي شوي ارفع ايدك وحطهم ورا راسك، وخطوة لورا. شو نعمل فيه؟ فتشو لشوف. أكيد ما عندك مانع إذا رح تموت مقتول على إيدي أنا. نحن من الأول كنا عم نراقبك، ما كنا نمسكك لسبب وحيد، إنه نلاقي لانس عن طريقك.